بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم بي أم شان. دونك إن شاء الله في هاد لا فيديو هادي غادي نخدمو واحد ليكزارسيس ديال ليدروستاتيك دي فلويد. غادي نشوفو فيه لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نخدمو واحد التمرين بسيط، غادي يكون ان بتي رابيل على لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك، وغادي نديرو واحد التطبيق، وكذلك غادي نشوفو واحد لابارتي ديال لي زونيتي، كيفاش كنحددو لي زونيتي ابارتيغ من لي دوني دو بروبليم. دونك اولا قبل ما غادي نبدا التمرين ديالي، بغيت نشكر كاع الاخوان والاخوات بطبيعه الحال اللي كيراسلونا دائما بالتشجيعات ديالهم. واحد الملاحظه اخواني، كنت ديجا قلتها في الفيديوهات اللي سبقوا، ان لي سوليسيون ديال لي زيكزارسيس اللي كننزل في لاشين كنكتبهم انايا يعني بيرسونالمون. دونك ما كاينش شي ليان اللي غادي نقدر نعطيه لكم باش تيليشارجيو هاد لي بي دي اف. دونك هذا جواب على الاخوان اللي كيراسلوني وكيطلبوا مني دونك لي ليان ديال هاد لي زيكزارسيس. بالنسبه لي ليان ما كاينش لي ليان، ولكن الا كنتو يعني محتاجين هاد لي زيكزارسيس، صيفطوا لي دونك كومونتير، خليو لي لي زيميل ديالكم ونصيفط لكم ان شاء الله كاع لي زيكزارسيس اللي كننزل. الوغ غادي نبداو على بركه الله. Un récipient contient de l'eau sur 30 cm et de l'huile sur 50 cm d'eau. Calculez la pression en un point de la surface de séparation et en un point à la surface du récipient. Donc les données de problème, la masse volumique de l'eau il y a 1000 kg par centimètre cube, ou la masse volumique de l'huile il y a 900 kg par centimètre cube, ou la pression atmosphérique اللي هو 101300 باسكال. دونك حاولت انني نترجم هاد التمرين بواحد الشكل. وكما كتلاحظوا عندي واحد الريسيبيون فيه زوج ديال لي نيفو، عندي النيفو ديال الماء اللي لا هوتور ديالو 30 سنتيمتر، وعندي النيفو ديال الزيت اللي لا هوتور ديالها دونك 50 سنتيمتر. دونك اوتوماتيكمون عندي لو ريسيبيون عندي دونك محلول هنايا. الوغ هنايا في هاد البوان غادي يكون عندي لا بريسيون اتموسفيريك. دونك في او نيفو ديال لا سورفاس دو سيباراسيون عندي واحد لا بريسيون بي 1 اللي غادي نحددوه، و لا بريسيون بي 2 اللي كاين دونك في لا سورفاس دو ريسيبيون غادي نحددوه كذلك انطلاقا من لا فالور ديال لا بريسيون بي 1. دونك كما قلت اخواني اخواتي، غادي نشوفوا واحد البتي رابيل ديال لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك ولا ليكواسيون فوندامونتال دو لا ستاتيك دي فلويد. دونك بطبيعه الحال عندي البي هو لا بريسيون ديالي و لينيت ديالو باردون هي الباسكال. دونك لا ماس فوليميك كما كتعرفوا كتكون يا اما بالكيلوغرام، كتكون غالبا دونك بالكيلوغرام باغ متر كوب. دونك هنا في التمرين عندي بالكيلوغرام باغ سنتيمتر كوب، و لاكسيليراسيون دو بوزونتور ولا لو شون دو بوزونتور كيكون بالمتر باغ سكوند او كار. دونك لا غولاسيون اون جينيرال ديال ستاتيك دي فلويد هي الغراديون دو بريسيون كيساوي لا ماس فوليميك فوا لاكسيليراسيون دو بوزونتور. مزيان. دونك هادي en général. Si le fluide est considéré comme incompressible, la différence de pression entre deux points d'un fluide est égale au poids d'une colonne de fluide de surface unité et dont la hauteur est égale à la différence de hauteur des deux points. Donc إلا حاولنا نترجموا هاد لا ديفينيسيون اللي عندنا هنايا بواحد لا غولاسيون، دونك غادي نكتبوها بهاد الشكل. دونك لا ديفيرونس دو بريسيون اونتر دو بوين كيساوي لنا دونك لا ماس فوليميك فوا لاكسيليراسيون دو بوزونتور فوا لا ديفيرونس دو هوتور اونتر لي دو بوين، يعني لا هوتور اللي غادي يكون عندي ما بين لي دو بوين. الوغ هذا بالنسبه دونك الغابيل ديال ليكواسيون فوندامونتال دو لا ستاتيك دي فلويد. دونك الا بغينا اخواني اخواتي انطلاقا من هاد لا غولاسيون اللي شفناها نطبقوها على ليكزارسيس ديالنا. دونك لوبجيكتيف ديالنا اننا نحددو لا بريسيون بي 1 و بي 2 دونك انطلاقا من العلاقه اللي شفناها. دونك مادام كنعرف ان لا بريسيون في هاد البوان هنايا هو لا بريسيون اتموسفيريك،
دونك غادي نقدر نحدد لا بريسيون P1 انطلاقا من العلاقة اللي شفناها. الوغ غادي نشوفو الكالكول ديال P1. دونك P1 غادي نطبقو ديريكتومون لا غولاسيون اللي شفناها. دونك ال P1 غادي ندير لا غولاسيون ديالي ما بين P اتموسفيريك و ال P1. الوغ لا بريسيون 1 موان لا بريسيون اتموسفيريك غادي يساوي لنا لا ماس فوليميك ديال الزيت فوا جي l'accélération des positeurs fois H1. علاش خديت لا ماس فوليميك ديال الزيت؟ لان عندي ما بين لا بريسيون اتموسفيريك و البي 1 عندي لوي و لا هوتور ديالي هو 50 سنتيمتر. دونك غادي نرد لا بريسيون اتموسفيريك من هنايا اللي هو لا بريسيون اكستيريور و ندير اون ابليكاسيون نيميريك لانني كنعرف كاع لي بارامتر اللي عندي. غادي نتلقى البي 1 كيساوي لنا 105714 باسكال. دونك بنفس الطريقه بالنسبه لا بريسيون بي 2 دونك حددت انطلاقا من لا بارتي الاولى لا بريسيون بي 1 غادي نطبق نفس العلاقه ما بين لا بريسيون بي 1 و بي 2. دونك في هذه الحاله عندي الفلويد ديالي هو الماء و لا هوتور ديالي 30 سنتيمتر. الوغ غتكون عندي P2 موان P1 كتساوي لنا لا ماس فوليميك في هاد الحالة ديال الماء لأن ما بين P1 و P2 عندي الماء فوا جي فوا H2 اللي هي 30 سنتيمتر. دونك متنساوش إخواني أخواتي في لابليكاسيون نيميريك ولا في التطبيق العددي متنساوش أنكم تحولو لونيتي لأن عندي 50 سنتيمتر خصني نحولها للمتر. وبالتالي غادي نتلقى دونك واحد لا بريسيون ديال 108657 باسكال. دونك هذه هي لا غولاسيون دونك فوندامونتال دو ستاتيك دي فلويد. وكما شفتوا دونك تطبيق بسيط لهاد العلاقه واللي من خلالها كنقدروا نحسبوا دونك لا بريسيون في واحد النقطه اللي كتكون عندنا سوا في الريسيبيون ولا كتكون عندنا في النيفو ديال لا سيرفاس دو سيباراسيون. الوغ قبل ما غادي نكمل ان شاء الله لا فيديو ديالي عندي غير واحد لا غومارك بالنسبه دونك لي زونيتي لان كما كتلاحظوا اخواني اخواتي سوا هاد لا غولاسيون اللي عندي هنايا ولا هاد لا غولاسيون اللي عندي هنايا كتلاحظوا بان ما عندي لا بريسيون بالباسكال. دونك هنا عندي لا بريسيون بالباسكال، لا ماس فوليميك عندي بالكيلوغرام باغ متر كوب، و لاكسيليراسيون دو بوزونتور غادي تكون المتر باغ سكوند كاري ولا بالنيوتن باغ كيلوغرام. دونك هنايا لاكسيليراسيون دو بوزونتور سوا لونيتي هي المتر باغ سكوند كاري سوا نيوتن باغ كيلوغرام. متفقين؟ مزيان. دونك نيوتن شنو هي؟ نيوتن سي اون فورس. دونك كنعرف بينما لا بريسيون سي اون فورس ابليكي ا اون سورفاس، يعني لا بريسيون هو واحد لا فورس ابليكي على واحد لا سورفاس. الوغ الا بغيت نعوض لونيتي نيوتن هنايا اون فونكسيون دو باسكال، يعني نيوتن غادي يولي هو الباسكال فوا المتر او كاري. دونك هنايا نيوتن غادي نعوضها بالباسكال فوا المتر او كاري. اذا غادي يبقى لي الكيلوغرام على المتر كوب فوا الباسكال فوا المتر او كاري على الكيلوغرام فوا المتر. دونك المتر او كاري فوا المتر هو المتر كوب، غادي نسامبليفيها مع المتر كوب اللي عندي هنايا، والكيلوغرام غادي نسامبليفيه مع الكيلوغرام غادي يبقى لي الباسكال. دونك يعني لونيتي ديالي غادي تكون هي الباسكال. دونك هذه كانت مجرد ملاحظه بالنسبه للاخوان الى درتو دونك لاناليز ديمونسيونيل وبغيتو تعرفوا لي زونيتي كيفاش كنخرجوهم. دونك دائما كنعوض بلي زونيتي اللي عندي، نحاول نخدم دونك نلعب بلي زونيتي باش نخرج دونك الوحده العالميه. الوغ حتى هنا غادي نكون كملت التمرين ديالي ديال هاد لا فيديو هادي. كنتمنى من الاخوان والاخوات انهم يكونوا استفادوا معنا في هذه الحلقه هذه. دائما كما جرت العاده ما تنساوش انكم ديروا لايك وتبارطاجيو مع الاخوان ديالكم. كنشكركم اخواني اخواتي على حسن التتبع ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.